مرحبا، اليوم بدنا نلعب بالسيارات. عنا 4 سيارات، مين بيعرف يعد؟ 1 2 3 4. أحمر، أسود، أزرق، بني. هلأ خلينا نبلش هيك، خلينا ناخذ Lightning McQueen ونطلعه لفوق ونشوف كيف رح ينزل. 1 2 3. كمان مرة، 1 2 3. Wow كتير حلو. هلا خلينا نجرب هاي السيارة كمان. 1 2 3. أوه أوه، أنت بدك تروح هون؟ تفضل. وي. خلينا نجرب مع سالي. 1 2 3. تكمل سالي لتحت. أوه تضلها رايحة. كملت. هلا مع ميتر. 1 2 3. بده ينزل هو كمان وبده يطلع من هون. مرحبا، أنا اليوم كتير مبسوط لأنه بدي أطلع مشوار مع صاحبي Lightning McQueen. ميتر ميتر، تأخرت عليك؟ مش بدنا نطلع مشوار؟ خلينا نعبي بنزين أول. Okay، وأنا كمان رح أعبي بنزين. هاي عبينا بنزين، يلا وين بدنا نروح يا Lightning McQueen؟ مش عارف، خلينا نطلع مشوار. أنا بدي أنزل زي السحسيلة هاي، كتير بحبها. جاهز Lightning McQueen؟ جاهز يا ميتر؟ أنت روح أول وأنا باجي وراك. 1 2 3. Wow ممتاز، دوري. 1 2 3. كتير حلو. يلا نرجع نطلع لفوق فوق ونجرب مرة تانية. أنا راح أطلع أول وأنا وراك. يلا جاهز؟ 1 2 3، لتحت تحت. Okay يلا لتحت تحت. يلا يا ميتر عم بستناك، احكي لي لما بتوصل. أنا وصلت يا Lightning، أنا وصلت، دورك. هيني نازل. هي 1، بدي أنزل الثاني. هاي 2، وهاي لحقتك. شو حلو شو حلو، أنا كتير انبسطت. وأنا كمان كتير انبسطت. أنا رح أعمل زي Lightning McQueen وميتر وأنزل. هذا شكله زي السحسيلة. هيني نازل. 1 2 3. بس أنا خايف، مش قادر أنزل، خايف كثير خايف. 1 2 3. أنا خايف، مش قادر أنزل، مش قادر أنزل. أسكر عيني، مش عارف شو أساوي، لازم أنزل. 1 2 3. أنا كثير خايف، بديش أنزل الثانية. 1 2 3. أنا كثير كثير خايف. بس سويتها. الحمد لله، أنا كنت كثير خايف يا Lightning McQueen، أنا كنت كثير خايف، كنت أعمل زيك وزي ميتر، بس أنا كنت كثير خايف. لا عادي يا صديقي، ما تخاف، ما في إشي بخوف، كله عادي. بس بدك شوية تدريب، ما بخوف بالمرة. مرحبا يا أصحابي، ما تنسوا تكبسوا like و subscribe، اضغطوا على الصورة عشان تحضروا الفيديو الجاي.